ويا صباح الشتاء والغيم والاجواء الشتوية والمطر. يا صباح الخير، شلونكم؟ مشتاق لكم وانتم اكيد مشتاقين لي. صار فترة غايب، يعني كنت ارتب امور. انا راح اصور لكم هاي الامور اللي كنت اجهزها بكل التفاصيل. طبعا اليوم ركضه بركضه، رحت للضريبه ورجعت للطابو وهسه رايح البلدية. طبعا رحت للبلديه وكملت شغل وهسه راجع البيت. ويا صباح الخير بيوم جديد، وحاليا رايح للضريبه. طبعا حاليا بشارع الجنسية وصلت. طبعا حاليا جاي صديقي هنا للشركة، فتعالوا وياي. طبعا حاليا وصلت للشركة. يا صباح الخير. طبعا حاليا بالطابو. اليوم نهاية اسبوع، اليوم هم ما فرغت اصور لكم، بس صورت لكم الصبح انه انا طالع. فاليوم رحت للطابو والكاتب عديل، يعني ما فرغت نهائيا، ما فرغت. فحاليا راجع البيت. يا صباح الخير وجمعتكم مباركة. طبعا اليوم جمعة، فهسه انا حاليا بنزل الكوفة. طبعا حاليا اجيت للمكتب. هاي وصلت للمكتب. المكتب صاير مقابل البلدية مال كوفة. هذا المكتب مالتنا. هاي الحب، هاي محامية المستقبل، انت محامية المستقبل. وطبعا حاليا كملت شغل بالمكتب وراجع البيت. ويا صباح الخير. طبعا حاليا رايح للورشة، ورشة تطويرية او تدريبية للمحامين. طبعا حاليا وصلت للقاعة. ويا صباح الخير. وطبعا حاليا رايح للدوام. طبعا حاليا رجعت من الدوام ورايح للشركة. كان اوصل للشركة، الشركة العظيمة. يا صباح الخير. طبعا اليوم جيت للضريبة ورجعت للمحكمة، وحاليا رايح للبلدية مال كوفة.